بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني المغاربة في كل مكان وفي كل قطر في أنحاء العالم، الحمد لله تجمعنا المحبة والأخوة والوطنية والحب لبلدنا وحبنا لله عز وجل. فأتمنى لكل مغربي ولكل أبنائه وأولاده وأحفاده، كنتمنى له ذكرى مولد نبوي سعيدة إن شاء الله، بالفرحة وبالخير. كذلك تكون رحمة إن شاء الله على شهداء الزلزال والناس اللي فقدناهم خلال هاد الأيام اللي دازت. ونتمنى من الله هاد الذكرى تزيد توطد العلاقة ما بين المغربي والمغربي، وتوطد المحبة ما بين المغربي وخوه، أننا نكونوا شعب متماسك متضامن محب للخير، نحب بلدنا ووطننا وملكنا ونعيش الحمد لله في سلام ولله الحمد، ويبعد عنا الله الحسد والحقد والكراهية وكل من يريد بنا سوءا الله سبحانه وتعالى غادي يتولاه. فكنتمنى من الله سبحانه وتعالى أن هذه الذكرى النبوية الشريفة، ذكرى مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أنها تكون كلنا علينا بالخير إن شاء الله وعلى وليداتنا، وإن شاء الله يكون مستقبلنا مستقبل زاهر. كذلك أريد أن بهذه المناسبة الحمد لله بغيت نبلغ بالمتتبعين ديالنا أن الحمد لله قدرنا نحصلوا على الرخصة باش الفيلم يخرج للوجود. كان شوية صعبة ولكن الحمد لله حنا خديناها هذه والبارح، فكانت هذه الذكرى علينا خير. وإن شاء الله الفيلم ديال نايضة غادي يكون إن شاء الله في هذا الشهر إن شاء الله غادي نخرجوه. فنتمنى من الله سبحانه وتعالى أنه يلقى النجاح ويلقى داكشي اللي كتمناو أنكم تشوفوه دائما مع سعيد الناصري وكذلك كل الإخوان اللي شاركوا معنا. وبهذه المناسبة تنقدم تحية لكل الممثلين والتقنيين اللي اشتغلوا في هذا الفيلم هذا معايا، وكل الإخوان الفنانين من قريب أو بعيد اللي شجعوا. وكذلك تنقدم تحية للمنتج اللي شارك معايا الإنتاج اللي هو السي بوشتا، تنتمنى له تا هو التوفيق إن شاء الله في المسيرة ديالو، ونتلاقاو إن شاء الله في l'avant-première ديال le film. وتنتمنى أنكم كلكم تجيو تشجعوه وتشوفوه، لأن ما تنساوش أننا إن شاء الله نسبة من المداخل ديالو غادا تمشي للحساب 126، واللي نتمنى أن كل المغاربة يشاركوا في هذا الحساب، لأنه غادي يبقى دائما، لأن مازال كاينة الخدمة، راه ماشي سالات، مازال هذوك الناس خصنا إن شاء الله نتعاونوا باش أننا نصوبوا لهم، ماشي غير الديور، نصوبوا لهم الديور ونصوبوا لهم حتى شي مورد اللي غيبدا يرجع عليهم بالخير، يعني اما مرافق السياحيه او لا شي حاجه اللي تكون في ذاك الجانب، ونمشيو نزوروهم كسواح، نكتشفوا بلادنا، ماشي نمشيو غير باش نعطيو الصدقه ولا بالعكس باش يعيشوا بالكرامه ديالهم. تخصنا نحاولوا اننا نتعاونوا باش نبنيو لهم ولو في كل دوار يكون فيه ولو من maison d'hôtes ولا مرفق سياحي، ونبقاو حنا نديو وليداتنا ونمشيو لتماك. وبالمشاركه ديالنا والمساهمه ديالنا كنربحوا جوج الحوايج، اولا كنكتشفوا الخيرات والجمال والطبيعه ديال بلادنا، وثانيا كنمشيو نديروا صله الرحم مع دوك الناس، وفي نفس الوقت كيشتغلوا معنا وكيدخلوا رزقهم بكرامتهم وبشرفهم وهما فرحانين. ما نتسناوش حتى توقع الواقعه نتم غاديين لهم بالمانط وغاديين لهم، بالعكس خاصهم هما ان شاء الله اللي بداو يزورونا في الدار البيضاء ويزورونا في الرباط وفي المدن اللي هي يعني المدن الساحليه، يزورونا ويجيبوا هما الخير ديالهم، حنا لهم دائما هما ناس ديال الخير. فنتمنى من الله ان هاد البدايه ان شاء الله تكون بدايه خير علينا كاملين، ومرحبا بكم معنا على فيلم نايضه اللي غادي يبدا ان شاء الله في هذا الشهر، ابتداء كنظن من 25 او 26 في الشهر. فنتمنى ان يكون ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وذكرى طيبه، والى اللقاء ان شاء الله.